يعني بالعباس، بالقران، بالفرقان، ماكو هيج. اكو واحد لاعب بالاعدادات، اكو واحد داعي علينا، ما اعرف. يعني دخت. يعني قبل مده نشرت فيديو على هاي البنية اللي ترقص وتضحك على قبور، لا انه انصدم القى فيديو ثاني، تابعوا. شنو علاقتك مع الله؟ نقول علاقة أخوية، من جد أحسبه مثل أخوي. love you، أحبك يا الله. والله شفت الفيديو، ماكو واحد هذا يرده، اهله وين؟ يعني شي يريد يوصل او لوين يريد يوصل بهذا الفيديو؟ يعني وصلنا للحد، يعني صار طشة التيك توك. حتى لو باسم الله تعالى، حتى لو يعني ما راح اقول لك شيء واحد، راح اقول لك بس. با حبيبي، الله طاك اياه هيج، لا تسويها هيج، ترى من تموت الله راح يحاسبك عليها. والله صمموها ودزوها.